اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم عجل فرج صاحب العصر والزمان. هنا جمدت، راح اسوي، طبعا لازم يجمد هذا الليدي الايس كريم اللي كنا ناكله او نقول الموطا القديم، هذا مثل الازبري. فهنا ضفت السكر وضفت اللون وضفت نكهة الازبري، هذا اللي يسوي بالاكياس، وضفت ملعقة شاي ثعلبية. طبعا هذا اللي يصير، تردون تسوونه ازبري، تردون تسووه تجمدوا موطه، هذا لون الازبري سويته، فلازم يبات او يجمد. وهنا ضفت نكهة الازبري، هذا اللي يبيعوه بالاكياس، هذا الشكل مالته الليدي هو سويته. وطبعا طلبته من بيج، وهذا نفس الطريقة، ضفت ذرة ليمندوزي نفس الطريقة، ضفت السكر، ملعقتين 3 حلقة، انتو حسب ما تحبوا، ربع كوب أكثر أقل بدون سكر. ضفت نكهة شنو يقولون، اللون المشمش ونكهة المشمش، يعني صار أزبري ومشمش اثنين سويته. وضفت قياس الماء، هاي المشمش مكتوب عليه، ولازم بالخلاط، إذا مو خلاط ما يصير. هذا اللون المشمش والنكهة ماله. وضفت ذرة الليمندوزي بهاي الشكل هيجي سويته، لازم يجمد، وتعرفون كهرباء ما شاء الله شلونه. فراح اسوي هذا الثواب العليلة، يعني أنا كل محرم اوزع من قبل، مو هسه، من بداية محرم لحد يعني شو اسمه، انا اوزع 10 ايام اكثر. هنا ضفت لتر حليب، وضفت باكيت النشا الملوية، وضفت الكاكاو، وضفت الكريمة الشانتي الكاكاو. راح اسوي نوتيلا بيتي او حلى الشوكولاتة، طبعا يخبل، كل الاولاد الجهال يحبوه. وضفت السكر كوبين على مود يصير حلو، وضفت الكاكاو 3 ملعقات، وضفت كريمة الشانتي الكاكاو، وضفت شو اسمه، وخليتها على النار. وهنا ضفت زبدة وشعرية باكستاني، راح اسوي بالشعرية الباكستاني، تردون بكنافة بأي شيء بدونه، يصير. هنا شواح الشعر، يعني حمست او شواح الشعر الباكستاني، هذا القوام مالتها يخبل. وضفت من عندي لوح شوكولاتة عليه، يعني صار نوتيلا دانية شو يسموه، حلا الشوكولا، طعمها يخبل، جهال اولاد طبعا كله يحبوه. انا وزعته للاولاد وللجهال وللبنات. هاي القوام مالتها، طبعا هاي بالشعبيه انا اكل، لان هذا اللي يبقى لي كل ثواب، اكل اللي يبقى بالجدر ودعت الله، فسويته ولا لازم اوديها للموكب، لان احنا كل سنه بموكب السيد يدعينا يدز علينا، ونخدم وياهم، فاوديه هناك اخليها بالموكب مالتهم. وهاي كلها حبا بالحسين واخيه بالفضل العباس وآل بيت الحسين وآل بيت النبي، هذول احفاد النبي قليل بحقهم. وهاي زيريك هنا أنا سوى زيريك، طبعا يعني اسمه علي على اسم الامام علي، ساعدني ابني خلى الملعقه او القاشوقه. وهنا راح اسوي برياني على السريع هيك اختصارا لوقت تعرفون حره. ضفت لحم المثروم وصدر، بصل وبطاطا. طبعا هسه سويت المنتج يعني نجي من الموكب. وهاي هنا رز الشوكر غسلته وحمست البطاطا شوحتها، وضفت كركم كاري كمون ودارسين ونبصره وبهارات البرياني، وخليت البازيليا والهاي الكياس الجامد هيك اشياء اكل سريع. وهنا وزعت عصير البطيخ، وزعتها بالشارع حبا بابي عبد الله الحسين. ضفت السكر والثلج والبطيخ، تردون حليب ضيفوه، بدون حليب هم يصير. وكان هذا الشكل. أنا كل سنة أسوي، يعني قبل كم سنة مو هسه، من بداية محرم من أول يوم تبديل رد فضل الله وسيدي مولاي حبا بالحسين. وأنا السنة كلها أخدم أبا عبد الله، مو بس بمحرم، الخميس كله. إن شاء الله يتقبل منا ومنكم مشاهدة ممتعة. تحياتي لكم حياتي، باي.